السلام احباتي، اليوم راح نعلمكم كيف تسوي آلة كشف الكذب، وهسه راح نبدأ الشرح وبسم الله. okay، اول شي نحتاج هذا ونحتاج مثلا صوف. اول شي نجيب الصوف، نجيب هذا، نجيب منه خشب، هذا نجيب خشب، نجيب خشب. مو تسوونه، مو تسوونه، نجيب هاي، نجيب هاي، وهاي شوية لسي. نجيب هاي. المهم نجيبه بالورا هاي الشمعة، نحط block block block، هنا نحط قاط وتدوسون shift، تدوسون shift وتحط هسه أنا كبير، تجيبون همات هاي، تدوسون shift وحجر أحمر ماشي، ومنا تجيبون على هاي هيجي وهيجي، ومنا تجيبون block، ومنا block، وتفلشون هاي، تفلشون هيجي، وهاي هنا الجو شو اسمه نفلشها، ونحط شمعة نارية هماتين منها وحدة، وهماتين منها وحدة. قصدي مو صحيح، بس هذيك no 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 منها شو اسمه، وهاي خلينا نقفلها، نقفلها، وتسوون الجهة الثانية، أجينا للجهة الثانية، هيجي نحط هاي، وهنا نشعله هيجي، بس باقي شيء أخير، هذا حطيناه، بس باقي شيء، اللي نجيب سيف خشبي وبلوكة خشب، حطوه هنا مثل جربنا. أني عمري 20 سنة. زين نجرب. عمر أخويا 15 سنة. ايوه عمره زعجة صحيح. وخلينا نجرب نشوف لساك واحد مشترك بقناتي. لا ماكو واحد مشترك. وهذا كان كل شيء. لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق وفي.